عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في الحلقة 220 من برنامجكم لحظات قرآنية، وعنوانها سبقك بها الأستاذ عكاشة أو عكاشة. الحديث رواه البخاري، بيقول لك عن عبد الله بن عباس أن النبي قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط أو الرهيط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد. يعني هو الحديث يقول لك ان النبي، استغفر الله العظيم، النبي اللي هم ابتدعوه، ان عرض عليه الامم يوم القيامه، يعني وقعد كده في بلكونه واتعرض عليه الامم. فيجي نبي ومعه رهيط، يعني شويه صغيرين، ونبي ومع واحد او اتنين، ونبي لوحده يعني مش مع حد. اذ رفع عليه سواد عظيم، يعني ناس كتير قوي، فظننت انهم دول الامه بتاعتي. فقيل لي: هذا موسى وقومه، ولكن انظر إلى الأفق، بص أفق. فنظرت فإذا سواد عظيم، يعني جماهير بتدق الكعب. فقيل لي: انظر إلى الأفق الآخر فإذا سواد عظيم. فقيل لي: هذه أمتك، دي الأمة بتاعتك يا محمد، ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. يعني دول بقى هيخشوا الجنة، الناس اللي جايين من دول والناس اللي جايين من دول، ومعهم 70,000 تانيين هيخشوا الجنة، لا هيتحاسبوا ولا هيتعذبوا. ثم نهض، يعني بعد لما قال الكلمتين دول مشي وراح بيته. فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. طبعا حاجة حلوة إن واحد يخش الجنة بدون حساب وبدون عذاب، ده يعني ده حاجة جميلة جدا. فقال بعضهم: لا، فلعلهم الذين صاحبوا رسول الله. وقال بعضهم: فالذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما الذي تخوضون فيه؟ انتوا كنتوا بتقولوا ايه؟ فاخبروه فقال: هم الذين، هم الناس اللي هيخشوا الجنه اونطه، يعني بدون حساب وبدون عذاب الى اخره، هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فالاخ بقى عكاشه ابن محصن راح قايم وقال: ادعو الله ان يجعلني منهم. فقالوا: انت منهم، يعني انت من الاحرار يا علي. فقال: انت منهم. فقام رجل اخر فقال: ادعو لي ان اجعل منهم. فقال له: لا، سبقك بها عكاشه. خلاص بقى، المزاد انتهى، عكاشة هو اللي رايح، انت بقى طز فيك. انا في اعتقادي ان كان في ناس عندها مواهب في التأليف الدرامي، وعملوا احاديث بقى يستغلون بها موهبتهم في التأليف الدرامي، وكان ممكن يكون بقى كلام حلو جدا لو يعني ابتعدوا عن الدين. حقيقة الأمر إن كان في حاجة اسمها القصاصين أو القصاصون أو نظام القصص، وده ممكن نتعرض له بالتفصيل. لكن القصاصين دول كانوا بيقعدوا في المساجد ويقعدوا يحكوا، وبعد كده الكلام بتاعهم يشيع ويتحول الأقاصيص بتاعتهم والخرافات اللي بيقولوها يتعامل لها إسناد، ويقول لك قال روى فلان عن فلان النبي قال، يبقى الكلام اللي بيقوله القصاص ده كلام من دماغه، لكن بعد كده تحول إلى حديث. وبين بعد كده القصاصين نفسهم أصبحوا بتوع أحاديث. فمن ضمنها بقى الحديث الدرامي ده، اللي هو بيزعموا فيه ان النبي قال كذا وكذا وكذا. الحديث ده رواه البخاري، اللي هو مولود في اوزبكستان وتوفى 256 هجريه. ويقول لك عن ابن عباس لم يرى النبي الا مره واحده بعد فتح مكه، والنبي مات كان عنده 10 11 سنه. وحتى يعني يقال ان هو كل اللي رواه عندهم لا يتجاوز 20 او 25 حديث. ايه اللي جاب ابن عباس الى ابن برزوي اللي هو في اوزبكستان بعد موت النبي ب 200 سنه؟ وبعدين يعني حكايه امتي هذه امتك، هو ده اللي بيعبر عن دين السنه، ان هم بيجعلوا النبي هو الاله بتاعهم، وديت بقى امه محمد الى اخره، وينسون ان الاسلام دين للبشر جميعا. وأننا حين نقرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب، ما بنقولش المسلمين،
رب العالمين، وأن الإسلام نزل به كل الرسالات السماوية وكل رسول يأتي بلسان قومه، لكن هو ده الدين بتاعهم. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقعنا أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.